وحق الرب. انا شتلك، انا شتلك. سير. بشوية بشويه، حمزه. خلي الميكرو تيبان. خلي بحالك، سير اصاحبي. السلام عليكم اخويا. وعليكم السلام اخويا، كنشكرهم. العفو، هذا واجب. كي جاك الماتش ديال المنتخب المغربي مع المنتخب؟ الصراحة داروا مقابله الصراحة اللي جد جد رائعه، واخا كانوا خايفين في البداية ديال المباراه. مهم بعد المباراة فان شفنا، فهمتيني، تحسن دقيقة بعد دقيقه، شفنا تحسن كثير. وراه حنا راك عارفين اللاعبين مع وصيف بطل العالم ولاعبين مع احسن milieu terrain اللي كاين في العالم، ومع ذلك بقينا تايقين الحمد لله. شفنا متيقين في ريوسهم وتايقين في القدرات ديالهم. حتى حنا ما شاء الله راه عندنا فريق قوي وعندنا فريق اللي متكامل وعندنا مدرب ما شاء الله حتى هو اللي عنده خبره حتى هو في الميادين، والله حاز هو على دوري ابطال اوروبا، وهذا الشيء كيظن دوري ابطال افريقيا. دوري ابطال افريقيا، دوري ابطال افريقيا، عفوا اخويا. بالنسبة لحمد الله، واش تعطاتو فرصة في هذا الماتش هذا؟ الحمد لله خويا، خدا الفرصة ديالو، فهمتيني، عطاه الفرصه. غا هي كانوا حنا كانوا كنلاحظوا، فهمتيني، حنا راه ما لاعبينش مع فرقه عاديه، لان كون عطيناهم حلينا لهم حلينا اللعب غادي تخشى علينا اكثر ما بيت جوج بيوت غادي تسجلوا عليه، لانه فهمتيني حنا خليناهم، فهمتيني، بقاو هما اللي متحكمين في الكره وحنايا كنلعبوا على هجومات المرتده. الصراحة ما شفنا لا حمد الله ولا النصيري ما وصلوهمش الكواري، لان في وسط الميدان راه لاعبين مع احسن وسط الميدان كاين في العالم. يعني راكم ما درناش اليوم هذا اللعب اللي لعبوه اليوم، تبارك الله على الدراري، راه كنا غادي نشوفوا، فهمتيني، واحد الحصة كبيره. وراه شفنا تبارك الله الحارس بونو اللي تصد ما هي ضربه ما هي جوج، وهذا الشيء فهمتيني ان شاء الله، فهمتيني، الماتش الجاي نقولوا فهمتيني راه غادي نربحوا بلجيكا ان شاء الله. الحمد لله 10 ديال الدقائق، 10 ديال الدقائق، يعني كنظن انت كافي انه يبين القدرات ديالو في هذا الماتش. بصراحة كان خاصها تعطاه اكثر، وحتى لا تعطاتو اكثر في هذا الماتش هذا ما كان غادي يبين والو، لان كنشوفوا الهجوم اليوم، الهجوم خصوصا الهجوم ماشي شي هجوم اللي تبارك الله اللي عندنا حنايا اللي لعبنا على الهجوم. حنا ما لعبناش كره، حنا بقينا مدافعين، لعبنا على ال contre-attaque. هذا الشيء اللي خاص وليد الركراكي ان شاء الله في الماتش الجاي يخرج يلعب كره. حنا راه تبارك الله راه عندنا فريق اللي قوي، عندنا فريق اللي لاعيبه تبارك الله اللي عندهم قدرات عالية جدا جدا، وان شاء الله راه لا يكون الخير. وان شاء الله اللي لعبوا الماتش الجاي بهذا اللعب هذا وزادوا فتحوا اللعب مع بلجيكا، راه غير لا غادي يفوتوا بواحد ثلاثة النقاط وغادي تؤهلنا ان شاء الله للدور الثاني ان شاء الله. شكرا لك. عفوا اخويا. تبارك الله مرحبا. عليك. الله يحفظك، الله.